يبشر بعزك. يقول لي زعل تزعل على شيء هاني أمس قال أعطاني قال لي زعل تزعل البروفايلك قال أبيك أعطيتك مطلع قصيدة وكمل عليها واكتبها أعطنيها بكرة من اليوم لكن أنا كتبت البارح وعطيتها إياه قلت لي زعل تزعل على شيء يسوى كايد كايد هذا إذا تقدر على الهجر تقوى من الزعل تعب تكتب قصائد ازعل على حاجة أقل شيء تسوى تسوى شد بالله يا أبو مسر سلامت يا أبو مسر هو أنا دحين أقول لك خلوني الحالة يا زعل تزعل كمل عليها جعل العذالة في حريقة يا أبو مسر لا أبيك يا زعل تزعل يلا دوت يا أبو مسر أنا وياك وش اسمه هو جدنا في داك أخطأ عليه كل شيء لا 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 صدق والله هذه خطا واجد لكن انا تحدي تحدي تني بدات تمشي على اخطائك يا اخي من ناحيه اسحب عليهم والله وانا اتابعهم ها انت مقدي ولا على قد ان شاء الله كذا اتوقع كذا اخاف يقولون لا بنفقدك يا ولد لا تكفى تابعنا ما عليك حتى لو قالوا الارض اثقل ايه الله تعالى اسمع يا مره شوف هذه خطوات ابو مسفر عاد ابي مقدي الحين اللي زعلت على جنب بس بيت وانت ان شاء الله قدها وانا احس فيك احس شاعري اي والله والله اني صادق والله اني احترم معروف انكم شعار ايه انا داري الله يبقيك هذه يا زعل تزعل ليه؟ كمل عليها نبدا القصيده انا بعطيك المطرح هذا يا زعل مع قلم عشان ما معي قلم بس معي ورقه الا معي قلم تقول لا زعل تزعل لا بس انا بك ارتجال يا فر لاني ابغى اكتب عشان انا ابي من المخلف على طول طيب ايش ايش مطلع يا زعل تزعل كمل عليها انا اقول هو قال لي يا زعل تزعل انا قلت على شيء كان اه يا زعل تزعل ايه طيب كلكم شباب شاركونا ايه شوي اصبر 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 واحد يفكر يقول اللي زعل تزعل اترك كثر الكلام ادقق على الوزن كذا ولا ولا لازم ايوه ايه لان ايش هو وزنها لا هذه مو موجوده اعطني شيء يعني. ايش الوزن حق قول انت اي شيء عادي مو بلازم اعطيك انا أطلع. ايه اللي لا اقصد اللي على الوزن انا بعطيك عشان عشان ايوه وانت كمل على اي وزن على اي بحر طيب بقى اروح على بحر القافي جاهري واعمل ايش بقى القافي يا موحد احييك يا البحر بحر البحر المتوسط لا اعطني المسحوق بس المسحوق بحر الميت بحر الميت يلا تصرح البحر الميت هذه لانها لك عليها شوي شوي ان شاء الله تضبط تصير البحر الاحمر اذا قد يتوب في البحر البحر الابيض الحكي عنك لا هي هذا كلامك بس انت ترجمت والله بحورك سوداء بس تبغى زي كذا البحر إيه؟ طيب البعض ايش يقول لا زعل تزعل لا زعل تزعل اللي يا زعل تزعل تكفى يا اخوك تكفى يا ابو صلوح تكفى سم اللي يا زعل تزعل تكفى يا اخوك تكفى يا اخوك ماشي لا تكفى وانا اخوك ايوه وانا اخوك حط يا اخوك لا اللي يا زعل تكفى وانا اخوك اللي يا زعل تزعل تكفى وانا اخوك جيب الاثنين شرم واحد اللي يا زعل تزعل تكفى وانا اخوك ترى الزعل أكبر مني ومنك موزون؟ يس في ترى الزعل أكبر مني ومنك أنت عاتب إيه عتاب أخوان أخوك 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 سيد أحسن أخوان أخوان تعاتب معاتب أخوان إيه معاتب تعال عاتب لا معاتب عاتبني يا اخوك عاتبني وانا اخوك خلوك جيب علي اخوك تعبت لا خلوك تعبتك انت قلت الاول اخوك الثاني اقول خلوك بس عطنا شيء تنحط فيه خلوك خلوك ما تبي خلوني لا تعاتب اللي لا لا تعاتب اللي لا جيت خلوك تجي لا تعاتب اللي لا جيت خلوك خلوك ايوه لا تعاتب اللي لا جيت خلوك ولقفيت ولقفيت لقفيت تحاك وفي قفاك لا خلها اك ودي خوك مني هذيك مني الاول اوك البيت الاول انت الحين جيت بيت ونص بيت وشطر يا سلام باقي شطرك حلاوه ما هو بعارف ابشر بعزك يعرفك ابشر والله بعزك والله ابشر بعزك ايش فين وصلنا عد بيتين عد بيتين يا زعل تزعل تكفى وانا اخوك ايه اللي زعل تزعل تكفى وانا اخوك لان الزعل اكبر مني إيه لان الزعل اكبر مني ومنك عتاب عاتبني يا اخوك لا ما في اخوك خلوك خلوك ايه عتاب عتاب انت ايش قلت يا اخوك تزبط ما اخوك راحت صارت عطنا خلوك خلك طيب ايه لا تعاتب اللي جيت خلوك. خلوك يا سلام عليك العاتب اللي لا جيت ما خلوك لا عاتب اللي عاتب اللي لا جيت عاتب اللي يبي ياخذك عني اه مني عني ايوه ايوه طيب
نعيد من جديد. يلا يلا اضبطها تكفى يا صالح، ترى الامن عليك، العلم عليك، العالم كله عليك، الشعب كله عليك باذن الله. فجرها يا كحلان، ابشر. ايش في داخلين معركه؟ بيتينك حلان، هذا الحماس الشعري اللي ابيه فيك توجيه ذا، ابي الثوره الشعريه اللي هي تطلع. يلا عشان سجلها، يلا ابي الثوره. اللي يا سبب تزعل، اللي يا سبب تزعل، صح بدايتها اللي يا زعل تزعل تكفى وانا اخوك. اللي يا زعل تزعل تكفى وانا اخوك. اعتاب اي الزعل اكبر مني، لان الزعل اكبر، لان الزعل اكبر منك ومني. حلو سمعناها ترى ما بعرف زين، بس يلا اي اعتاب لا تعاتب. اي اي اعتاب لا تعاتب اللي لا اعتاب لا تعاتب اللي جيت خلوك، لا تعاتب اللي جيت خلوك. ايوه عاتب اللي يبي ياخذك من عني. ايه عاتب اللي يبي ياخذك من عني. عني عدها عدها عشان اصدقك. ايه عيد ايش بدايتها؟ والله لا عشان ندخل في الجو مره واحده. خلاص لحنها يلا. اللي زعل تزعل تكفى وانا اخوك. اللي زعل تزعل تكفى. خليني اعطيني صدى. عطى صدى يا ابو منيب، الله يجزاك خير، استاهل الشاعر الجديد. الله يبقيك. يقول اللي سبب تزعل جاء وراح. اه اللي زعل تزعل تكفى وانا اخوك. اللي زعل تزعل تكفى جاء. ايه اللي زعل تزعل تكفى وانا اخوك. الزعل اكبر منك ومني ومني. لان الزعل الاول. يلا يا صالح الزعل. ايه لان الزعل اكبر منك ومني. تعاتب لا لا تعاتب اللي لا جيت خلوك، عاتب اللي بياخذونك عني. عاتب اللي بياخذك عني. الله ثورة شعرية قادمة للساحة. اطلبوا صدى انفجر يا ابو مسفر.